عليكم، مساء الخير، مساء النور. ان شاء الله نتمنى انكم تكونوا في اتم الصحه والعافيه. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، نهار جديد وموضوع جديد وحاجه جديده ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم، ندير معكم دويره للدار. كيف ما كتشوفوا معايا يلاه جيت من السونتر. كان عندي من 8 حتى ل 9. والد كيف ما كتشوفوا بوسيط المنطقه ديالو مسكين ناعس عيا. ايوا خرجنا من المركز، مشيت تقضي داكشي اللي خاصني، جينا للدار دابا غنحط والدي ينعس. ايوا وغنجمع عليا هاد الروينه هادي. كيف ما كتشوفوا عندي الدار مرونه، عندي الكوزينه حتى هي عندها فيها المعن، يعني من ديال الصباح فاش فطرت. اليوم كان عندي نهار عامر بزاف. اي فوالا هادشي اللي كاين. مهم الا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ديالي ما تنساوش انكم تنضموا لينا ان شاء الله باش تكبر العائله ديالنا، باش نستافدوا من بعضياتنا ان شاء الله يا ربي. واي وحده عندها شي تساؤل حول الموضوع ديال العلاج المكثف في مصر، او لا على الاثمنه، على العلاج، يعني الثمن ديال العلاج شحال غادي يقدك وهذا، ان شاء الله باقي غندير لكم فيديو على هذا الموضوع هذا. المهم ما علينا بلا ما نطولوا الفيديو. الحمد لله سريت من الشقه ديال الدار. الله شكون البنات اللي كتحس بواحد الراحه، واخا تكون عيانه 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 عيانه، ملي كتنقي الدار وتجفف وتلقي عليك وديري اما البخور ولا المعطر. واو والله العظيم. واخا دابا انا راه عيانه حيت من الصباح. اليوم عندك نهار السبت ونهار الحد ونهار الثلاث ونهار الاربع تيكون عندي عامر بزاف بزاف. كنكون عيانه، لا غدا في وقته لا عشاء في وقته. الكاسكوت اصلا حنايا ما بقاش عندنا نسيناه. الكاسكوت خليناه معنا في المغرب. ايوا صافي. المهم دابا غنشارك معكم ان شاء الله الدار. بالنسبه للبنات يعني اللي مقبلين انهم يجيو لهنايا ياخذوا فكره على الدار كيفاش دايره، ياخذوا فكره على الاثمنه ديال الديور هنايا. المهم غنشارك معكم ان شاء الله داكشي اللي كنعرف انا، غنحاول انني نبارطاجيه معكم ان شاء الله. يلا نبداو على بركه الله. هنايا البنات غادي نشارك معكم من المدخل ديال الدار. حنايا خدينا الدار في الطابق الرابع. صراحه بحكم اننا في الاول كنت ديجا خديت الدار في الطابق 15، عانينا بزاف مع الاسانسور. الحمد لله هنايا كاين اسانسور زوين وهذا. ايوا المهم هذا الباب في هذه الجهه هذه كاين جوج كراسي هكا. هادو كنا تجمعنا انا والبنات درنا كسكسو. ايوا باقي ما رديتش لهم الماء ديالهم. هنا كيف ما كتشوفوا كاين صالون، يعني صالون هاد الدار هذه البنات فيها الفراش ديالها مصري قديم. انا صراحه عجبتني بزاف فيها داكشي التراث المصري. فيها هاد المرايه هذه كبيره هذه هكا كيف ما كتشوفوا. غنصورها لكم هنا باش تبان لكم الدخله كيفاش دايره. هذا هو الباب ديال الدار. راه الدار كبيره يا البنات. من بعد كتلقاو هاد الصالون هذا. هنا درنا ليه اللوزره. هاد الفراش هاد الفوتوي دايرين بحال هاد اللون هذا. حنا بحكم اننا ما عارفين اللي صبان ما هذا. الدار لقيناها اصلا. ما عرفت واش الناس اللي كيكريو فيها ما كيجيو غير يدوزوا العطله ما كينقيوهاش وهذا. المهم لقينا الدار مكرفصه بالغبره ديالها وهذا. بالنسبه للدار كتهوى كاين الشرجم هكا بحال كاين داك لاكور. كتهوى غير حنايا مع بحكم انه البرد وهاد الوليدات الصغار كنسدوهم. لكن الشمس هاد البلاصه هادي ما كتدخلش ليها الشمس. التلفازه هنايا هاد اللوزره كيف ما قلت لكم يعني كنصبنوهم ونحطوهم هكا. في هاد البلاصه هادي كاين هاد الكرسي هذا بحال يعني كاين بحالو، غير انا حطيته في البالكون هو واحد الطبله بعض المرات كنجلس فيها تما. ايوا هاد الكرسي هذا ديال الوالد كياكل فيه. هذا كنا درنا والسيده اللي معايا في الدار كنا درنا لبنتها العيد ميلاد، الله يحفظها يا ربي والله يشافيها لها. ايوا من بعد هنايا كيف ما كتشوفوا الدار كبيره. كاينه صاله مونجي هكا كيف ما كتشوفوا. هنا زينه رمضان باقي كاع ما حيدناها. راه المصريين هما غير كيفوتوا رمضان يعني ديك الليله قبل ما يصبح العيد كيحيدوا زينه رمضان. ايوا دابا هنايا كندخلوا كنلقاو الكوزينه. المشكل اللي عندهم هما المصريين في الديور ديالهم،
خصوصا ديال الكرام ما كيكونوش المواعن البنات. هنا راه غسلت المواعن وخليت هذه طرقات. حنايا ضروري نغسل المواعن، ضروري شي حاجه نخليو. شكون اللي بحال البنات ضروري. هنا هادشي راه غير شريناه، يعني ماشي لقيناه عندهم. ايوا هذا البوطاغاز، الثلاجه هاكا، المعينات ديالي، البريد ديالي. ايوا هادشي اللي كاين. هنا البنات الغرف ديال النوم كاينه هادي وكاينه هادي ديال السيده اللي معايا في الدار، غير دابا ما كايناش هي. وهادي ديالي ما غاديش نشاركها معكم دابا حيت وليد ناعس. ايوا المهم كان واحد لاكور شويه هذا صغير. هنا دوش اكرمكم الله، هو كبير صراحه كيف ما كتشوفوا، فيه ماكينه الصابون اوتوماتيك. هذه البنات ضروري خصكم ملي تجيو لهنايا، زعما الا كنتو غتكريو الدار ضروري اوتوماتيك، حيت كتكونوا المركز للدار وهذا، وما كيكونش يعني كدرونجاو بزاف. الا كانت ديك العاديه كتكرفسوا. انا ديجا الدار اللي كنت فيها في الاول كانت العاديه، زعما الصراحه تكرفسنا فيها بزاف. واحد الشيء اللي كاين. من بعد ما شاركت معكم الدار، ان شاء الله نتمنى ان هاد الاعجاب ديالكم صراحه كبيره، وانا عجباني مريحه جدا صراحه. كرياها البنات ب 9000 جنيه اللي هي 1800 درهم مغربيه، ولكن ما فيهاش لا الويفي، ما فيهاش الماء، يعني ما داخلينش فيها الكهرباء والبواب. الا جمعنا هذا الشيء مع الكرا كيوصل لنا ل 2000 درهم مغربيه اللي هي 40000 ريال. بالنسبة للإيجار هنايا البنات، الإيجار في الشتا ماشي هو الإيجار في الصيف، يعني في الصيف كيغلى كيوصل ل5000 درهم مغربية. واخا تقولوا أنه مثلًا جيتوا مثلًا كريتو قبل الصيف يعني هذاك الثمن غادي يبقى ليك، لا، إمتى كيبقى ليك هذا الثمن هذا؟ إلا في حالة أنكِ مستأجرة سنوي، يعني ملي كتستأجري سنوي راه كيبقى الإيجار كما هو من الشتا للصيف عادي، ولكن ملي تأجري لشهر، فإون فوا كيوصل الصيف آآ يعني كيوصل الصيف كيتزاد الإيجار. هنا هاكا معروفين. حاجة أخرى بالنسبة للناس اللي مقبلين إن شاء الله لهاد الرحلة العلاجية، الله يشافي ليهم وليداتهم ويشافي ليا حتى أنا ولدي. كنصحكم أنكم إلا كنتم جايين هنايا تريزيرفيو في الموقع ديال Airbnb، تاخدوا شقة تقريبا الإيجار اليومي، تبقاو فيها تقريبا واحد 4 أيام بين ما نتوما تلقاو شقة لريوسكم، حيت ماشي بحال إلا جيتي مثلا نهار الأول لمصر هنايا الإسكندرية وتلاقيتي مع السمسار ونتوما عيانين، كتبقى يعني ديك الساعات كتبقاو غير باغيين أنكم غير ترتاحوا، ما كتشوفوش باقي الأولويات ديالكم، واش الدار مريحة، الفراش مريح، خصوصا البلاصة فاش غادي تنعسوا. بزاف د الحاجات، يعني لذلك أنا كنصحكم بالنسبة للديور ديال الإيجار اليومي اللي كاينين في المواقع، فهُم يعني ديور نقيين فيهم داك الشي كاع اللي غادي تحتاجوه. أما بالنسبة للديور اللي هنا الإيجار الشهري، فكاينين ديور زوينين ولكن غاليين، وكاينين الديور في المتناول، يعني كل واحد وجهده، وأنتم زهركم. شنو مازال بغيت نشارك معاكم؟ كيف ما قلت لكم أنه مثلًا حتى إلا جيتوا كتقولي لهم حنا يعني عايزين أنه شقة تكون الإيجار اليومي، راه تقول مثلًا 10 أيام، راه يقدر يتحسب لكم وكأنه شهر، لأنه فهمتوا كيفاش؟ كيحسب لكم النهار ب1000 جنيه، إلا كانت ب10 أيام راه 10000 جنيه هاذيك. لذلك إلا كنتو غادي كريو مدة شهر وما ديروش الكونطرا، حيت ملي كديروا الكونطرا كتبقى لكم كونطرا 3 شهور مثلًا، بحال أنا في الدار الأولى كنت دايرة 3 شهور وما كانوش خلاوني أنني نخرج، كيف ما قلت لكم أنه كان الأسانسور، حتى كملت 3 شهور ديالي، عاد ديك الساعات آمم هذا، عاد ديك الساعات خرجت من الدار. هاد الشي اللي كاين، يعني إن شاء الله إلا تفكرت شي حاجة غادي نشاركها معاكم. ونوصلوا للنهاية ديال الفيديو، نتمنى إن شاء الله تستافدوا معايا، وأنا كنشجع الأمهات أنهم يجيو لهنايا، وكذلك الآباء، الأزواج يعني ديال هاد الأمهات هادو، حيت كاينة بعض الأزواج باقي
باقي ما تشجعوش أنهم يصيفطوا للزوجات ديالهم، فأنا كنقول لكم أنه ما تخافوش، كاين الأمان، بالعكس المركز اللي حنايا فيه محتضننا، يعني كنحسّوا وكأننا بين أهلنا، ماشي مثلًا في بلد غريب. الحمد لله ملي كيولدوا ملي كيمرضوا وليداتنا كيكونوا معانا، ملي كنكونوا محتاجين شي حاجة كنلقاوهم في جنبنا، يعني الحمد لله الله يجزيهم بخير يا ربي. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نلتقي في فيديو جديد إن شاء الله، مع السلامة.